بالنسبة للمسابقة الأولاد، قريب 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 نعلنوا على الفايز فيها، لكن كيما نشوف شروط برشا، الكلكم مشكم مطبقين شروط، رانا شروط ثبتوا فيها، هيا نقراها الناس الكل. اي واحد يقرا الشروط يطبقها، بقدرة ربي ينجم يكون هو الرابح. اذا عندك شرط ناقص، فما عباد تولي هي تشد بلاصتك. نلقى واحد بركة مطبق الشروط، هو بركة اللي يربح. نلقى زوز، نعمل ما بيناتهم القرعة. لكن الكلكم أكثرية، مثال ما عندكش خمسة لايكات، ما عندكش خمسة كومنتارات، كلهم حتى اللي فما، مثال فما خمسة لايكات، ما فماش خمسة كومنتارات. راهو ركزوا على الشروط الكل باش تنجم تكون انت في القرعة. بالنسبة للمسابقة، نهيرين 3 بقدرة ربي حسب ما نشوف نوصلوا ل1000 مشترك ونعلن عليه. بالنسبة للفيديو متاعنا اليوم، باش يكون بخصوص ال all victory video. عملنا فيها برشا سحوبات، وعملنا امس بركة سحب بقيمة 15 دولار. اليوم باش نعملوا سحب اخر، وباش نفاجئكم بحاجة بالرسمي تحفونا على الاخر في المنصة فيديو. خلينا فيسع فيسع نوصلوا لل1000 مشترك باش فيسع فيسع نعمل مسابقة وتبدا برشا مسابقات. اذا انت مش مشترك في القناة، شارك في القناة وعمل like الفيديو وفعل زر الجرس باش اول ما يهبط جديد انت تتفرج عليه. منصة اي فيديو بخصوص ال all victory باش تلقى فيه في ال description. نمشوا مع بعضنا هنا، باش تلقى طول رابط الفيديو، رابط المنصة، رابط التليجرام العام اللي هو اللي فيه الناس الكل. بالنسبة للتليجرام الخاص بالمنصة، هو اللي نخدموا فيه، نهبطوا فيه التاشات، نعملوا المهمات نتاعنا ونهبطوا غادي باش نوروا لل service نتاعهم ان رانا مهتمين بها ال plateforme ورانا نحبوا نخدموا فيها ونواصلوا، قدرة ربي باش نواصلوا هكاك ال plateforme هي تطول معنا اكثر، الناس كلها تعرفها. بالنسبة لي انا قلت لكم عندي ليكم حاجة surprise بالرسمي، VIP 2 الاولاد، VIP 2 اللي ما كناش متصورين وهبطوا فيه événement. l'événement موجود في ال groupe نتاعهم l'officiel. ندخلوا له هنا نشوفوا الشروط نتاعها. المرة الاخرى هبطوا événement في ال VIP 1، تو هبطوا événement في ال VIP 2 باش الناس تعطيها اهميه. يعطوك فلوس، يعطوك فلوس من غير لا تصب. يعني VIP 2 الثمن نتاعو 160 دولار، يعطوه لك هكاكا في événement. قديش باش نربح كل نهار؟ شوفوا المهام تاع ال VIP 2، قديش الربح نتاع المهمة الواحده؟ 0.71، presque 3000، presque 1 دولار. يعني قديش عندنا مهمة؟ عندنا واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. ربحك تلقاه في 6 دولار، ما شاء الله، كل نهار 6 دولار من ال plateforme هذه. حتى تنجم تبدا VIP zéro. VIP zéro راهو تخدم بيه الاولاد، تعاون بيه روحك باش تحب بيه VIP 1. مثال وصلت بيه 10 دولار، تولي ما تصبش 25، تولي تصب 15 برك. اخدموا فيها الناس الكل، وادخل الى مجموعة تليجرام الخاصة بالمنصه، غادي نلقوا ال admin نتاعهم، هو اللي يوجهنا، هو اللي معانا كل شيء. يعني في اي événement تنجم تشارك وتنجم تتحصل على الجائزة نتاعي. عندنا 12.37. نمشي سحب المال، هنا نحط الفلوس الكل. هنا l'adresse نتاعك، bien sûr انت حاطها من الاول. هنا ارسال الرمز التحقق باش يوصلك على الجيميل. هنا ال mot de passe نتاع السحب اللي هي فيها ستة ارقام، وقلت لكم ما تنسوهاش. من بعد موافق. كيف ما نشوفوا عندنا 12.37 دولار قيد الانتظار، مازالت ما وصلتناش. نشوفوا قداش جبدنا نحن الكل في الكل. جبدنا 11 دولار، وباش تتزاد توا ل 12 دولار. رجعنا ça y est رسمنا 25 دولار، رجعناها من الحساب هذا، فما بالك ال compte الاخر؟ صبينا خمسة، عندنا جبدنا 15 ومازال فيه ال compte 6 دولار. راي منصة اللي باش يستغلها من الاول ويعرف كيش يخدم عليها، الناس كلها باش تربح. توا خلونا نستنوا السحب. الطلب متاعنا مكتمل، طلب السحب اكتمل. normalement حسب ما قالت ال plateforme ل 12.37 دولار وصلتنا لل Binance متاعنا. نمشوا نثبتوا. اكيد واكيد جدا منصة صادقة وجوها احلى جو، ومن اللي تقول لك راني بعثت راي بعثت، معناها تمشي بالمصداقية، تحب الثقة. خلينا نشوفوا قداش وصلونا، 11.37. من حقهم يهزوا الواحد، المهم نحن نخدم. بالنسبة لولاد بتولي VIP 2 مجاني من غير لا تصب حتى دور. راهو فما événement في ال plateforme، تمشي لهنا تشوف العروض موجودة قدامكم هنا، تقراها، تشوفوا، تنجموا تشاركوا، تنجموا تخدموا فيها، تهز VIP 2 170 دولار مجانية، كل نهار تربح في 6 دولار لمدة شهر. تلقى روحك خرجت بخيرات ربي من غير حتى شيء. فقط ما عليكم كان تقروا وتنتبهوا لها المنصة، تخدموا فيها، تتعبوا شوي. بقدرة ربي اللي يتعب راهو ديما باش يلقى، راهو ديما وين تحط راسك في حكاية راك أكيد باش تخدم. بالنسبة باش تعمل l'équipe، تمشي يدعو هنا، من هنا تهز الرابط نتاعك، تبعثه لاصحابك على الطريقة اللي تحبوا انت، فيسبوك، تليجرام، المهم تبعث لهم يسجلوا الكونتوات. ويلزمك تعمل groupe، تثبت في الشروط، تقراها، وادخل ال groupe نتاعي انا ونفسر لكم زيد غادي. مرحبا بالناس.